وحشنا. ربنا يبارك لك. ربنا يخليك. هيطلب بقى. ايوه جاي. ايوه ايوه جاي اهو. هات لنا يا ابني 3 فروض صلاة. ايه فروض بلاط ده يا بابا؟ هي مبدئيا حشرة. بس هنعمل ايه بقى؟ شفت القفة اللي جابها الواد سعدون؟ دي هتمسكها في المطبخ وتخرط اللي جواها وتحطه على بعضه، هو ده البلاط. تمام. يلا بسرعة. وبالمرة 3 كوكتيل. السهرة تحلى. لا ما انت كده هيجي لك اسهال وهيتبهدلنا. خفيف خفيف. هو اللي جاب القديم عشان نجيب الجديد. يا سعيد انت هتبوق، ما هو كله بينزل سطر واحد في الاخر يا سعيد. ماشي ماشي لما نشوف عم كرم. يلا روح. 3 كوكتيل و3 فروت يا بلد. يلا بقى يلا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا يا حاج غالي. اهلا والله منورنا. نورك حبيبي حبيبي يا كرم. احبك ابويا والله. انا بموت فيه والله. نلعب طاوله؟ لا مش عايز العب طاوله. دومينو؟ لا ولا دومينو. نطير طيارات؟ يا ريت. في طيارات؟ في. بس جوه. ماشي ماشي. لا ما ينفعش الكلام ده يا كرم. احنا جايين نتهزم. في ايه؟ انت هتضيعنا عشان اقول لك بيحبك، وربنا لو ما بيحبكش ما كانش لحم. تمام. احنا كده جايين نتهزق في بيتك يا كرم. عيب بقى. والله ما ينفع كده. والله بيحبك. ده احنا ما صدقنا خدنا على بعض لسه. ساره تقدر احبك قوي والله. هو بابا كده متعود يلعب في الضيوف عشان خاطرك. عشان خاطرك كرم بقى. خلاص حاضر يا عم كرم حاضر. سامحني سامحني. معلش راجل كبير. معلش. بيمشي وهو نايم. عشان خاطرك بس. معلش. عم كرم والله. اعمله زي ابوه. حاضر. هو الحاج كان عجلاتي؟ بيحبك ولا ما بيحبكش؟ والله العظيم انا مش عارف اقول له ايه والله. كتر خير. ولا اي حاجه اقول له شكرا. بقول لك ايه يا حاج غالي؟ ما تجيب ميه وصابون وتشوف بيت الاخرام وتحلمه. في حته يا كرم مش مريحاني. ايه يابا؟ والله اتهزقنا يا كرم. والله استنى. انت ناوي تبوظ نفسك يعني؟ انت كده هتبقى على الارض يا ابني. قوم كده. لا يرضى عليك يا حاج الجلي. قبل ما امشي والنبي انفخني على 32 عشان المطبات. انت راضي عن نفسك؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. يلا يلا الحمد لله الحمد لله. هو هيفضل يفسي فيا انا بس؟ يا سيدي عشان ما تزعلش اهو. لا يا اسطى انا طيبلس. ارتحت؟ خلاص خلاص. ما انت شايل عني. ماشي ماشي. انت لو فس كده هيفسيني انا. عشان خاطرك يا كرم والله. انت حبيبي. والله انا بحب. والله ده بيلعب في الضيوف ده بيحبك. لا والله. ده بيلعب في البلتكنات اللي في الصاله فوق. يلا الحمد لله. والله بيحبك. والله انا بحبه والله. بس انا مش مبسوط والله. ليه؟ انا مش حاسس ان انا قاعد على قهوه. اللي عايز اقوله. انا عايز دوشه كده هيصه اغاني. هنشغل لك الاغاني. يا ريت. بس كده. والله. هنبسطك. تمام. شوف بقى البت دي حدوته. تمام. كله بالاز. ايه؟ كله بالاز. تمام. انا عايز اسمع بقى. حاربنا من انسك ليه؟ ماشي يلا. ولا واحد ولا ميز ولا الف وتلت وميز ولا كل الدنيا ديز ولا مليون. مليون. انا سمعت بس ما قدرتش اتكلم. 100 عديناها، 200 بدأت الذبحة، مش عايزة تموتني؟ مليون؟ هو واحد بس. اللي أنت عايزه. حرمنا من أنسك ليه بس والله؟ بس كده؟ والله. يلا حافظاها؟ أيوه. يلا قول. ولا واحد ولا واحد ولا واحد ولا واحد واحد ولا واحد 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 تعادل يعني. الحمد لله. إيه رأيك حلوة؟ لا.
نعيدها لك؟ اه قمر قمر جدو. ايه يا حبيبي؟ ممكن واحده؟ واحده ايه يا حبيبي؟ الله، ايه ده يا كرم؟ ده بابا والعيال بيلعبوا في الضيوف. ما هو ده اللي انا كنت مخبيه عنك. اصل هي طالعه لجدها قوي. والله والله. تمام تمام. ما شفت البنت المجنونه عملت ايه ومشيت؟ شفت الخبره؟ الضيوف كانت هتتلج. طبعا انا عارف انا عارف. ابيض. لا. شفت بقى ان هو بيحبك؟ انا عارف، انا بموت فيه والله. لحمة. انا عارف والله. كنت مفيش شحاتين في القهوة دي. بس كده؟ ده احنا علينا. شارع لا اله الا الله. بص الواد الشحات اللي جاي ده، يا عيني بص بجامته محروقة ازاي يا عيني. هجني ونص يا عمو، هجني ونص. ربنا يسهلك. والنبي بليز ارجو، I beg you, come if you want, please. Please. ايه الشحات المتعلم ده؟ لا مفيش حاجة، ابويا عايزة. انت بتقول له ايه؟ اطلب 10 جنيه، جنيه ونص. هات 10 جنيه يا عمو، وهات جنيه ونص برضه. برضه؟ ايه يا عم الشحاتين دي؟ الواد غلبان. ده بص عنده حالة نفسية في بقه، بص. اديله حرام عليك، اديله. اديله 10 جنيه وجنيه. هات جنيه ونص. لا اله الا الله، سيب عليا. اديله 10 جنيه واديله. ياه ربنا يخليك يا عمو يا رب. ربنا يكرمك يا رب. ربنا يكرمك يا رب ويخليك. ولد! يا اقسم بالله العظيم الحركة دي مغرية جدا. واقسم بالله العظيم هنفخك فوق. ها منور عيال غلابة والله. مفيش كده والله. يا عيني بص الواد ده غلبان غلب. لا لا الا الله. غلبان قوي قوي. والله العظيم انا مش شحات. شوف الاسلوب. ده محامي. اه. محامي من طنطا وفلوسه وقعت. معلش معلش. ايوه ايوه. معلش. كل يوم عندنا. والله؟ كل يوم يجي هنا وفلوسه تقع. يلا يلا مش وري له الكارنيه، وري له الكارنيه. والله العظيم انا مش شحات. والله العظيم انا مش عايز فلوس. امال عايز ايه؟ عايز كفايه سخن بقى، خد ساقع. وحياة والدك اقفل الكولدير عشان ما نقطش وانا ماشي. مش عاوز نسكافيه بلاك.